اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله عيدكم مبروك الناس الكل. اليوم باش نعملوا مع بعضنا إن شاء الله القديد. عندي لهنا اللحم، عملته هكا، قصيته بالطول، ولهنا باش نبدا نفوح فيه. باش نحطو فلفل احمر، تابل وكرويه، بسم الله، كركم اختياري، اللي ما يحبش ما يحطش، الملح بزايد، ثوم بودر، ثوم مرحي، فلفل اكحل، ونعناع شايح. لازم الفحات الكل تدخل في اللحم نتاعي في الفريجيدير، ومن بعد خرجته حطيته هكا في ال centre هذا. يعني الصباح نحطه في الشمس، وفي الليل هكا وقت اللي في المغرب، بعد المغرب بشوي ندخلهم للدار الداخل في الكوجينة، ونغطيهم على السرد، على ناموس، على سبحان الله هكا، يعني نجم نتحكم فيه. OK.